الأضحية يا جماعة مهمة جدا ومستحبة استحبابا مؤكدا، بحيث شلون غسل الجمعة لو ما عندك ماي تروح ما عندك حتى فلوس شو تسوي؟ تستدين، تتسلف فلوس علشان تشتري ماي وتغتسل. أهمية غسل يوم الجمعة. أهمية الأضحية لو ما عندك فلوس استلف وضحي وبعد ذلك تؤدي، الله عز وجل يعوضك عن هذا الدين وعن هذا القرض. فقد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وآله: إنما جعل الله هذا الأضحى لتشبع مساكينكم من اللحم فأطعموهم. وقال أمير المؤمنين علي عليه السلام: لو علم الناس ما في الأضحية يعني من الفاضل والثواب لاستدانوا وضحوا، إنه ليغفر لصاحب الأضحية عند أول قطرة تقطر من دمها.